نهائي الأحلام، نهائي الملوك، نهائي النجوم، نهائي عصبة أبطال أوروبا بين الكرة الإيطالية والكرة الفرنسية. انتر ميلانو ضد باريس سان جيرمان. أشرف حكيمي العربي الذي يمثل الكرة المغربية في عصبة أبطال أوروبا، عصبة الفرجة، عصبة المتعة بين باريس سان جيرمان المدجج بالنجوم والمدجج بأموال قطر ودعم الخليج ودعم العرب بمشاركة اللاعب المغربي أشرف حكيمي. الكرة الإيطالية ترجع إلى القمة بفريق نجم النجوم انتر ميلانو المدجج بجمهور إيطاليا ومساندة إيطاليا. فريقين من العيار الثقيل، نجوم من العيار الثقيل، مقابلة والأروع، مقابلة وجودة وفن في دولة ألمانيا. وما أدراك ماذا ألمانيا؟ نهائي في ألمانيا، نهائي عصبة الأبطال. الفرجة مضمونة والمتعة مضمونة بين خصمين لدودين. الكرة الإيطالية تمثل الدفاع والفرجة والأداء، الكرة الفرنسية الإبداع والفن والألقاب. مواجهة ولا أروع بين مدرستين عريقتين، المدرسة الفرنسية والمدرسة الإيطالية. إنها ملحمة كروية من العيار الثقيل. فبعد أن أقصي بعبع أوروبا ريال مدريد ومنافسه برشلونة والدوري الإنجليزي كلهم أقصوا، مانشستر سيتي، تشيلسي، مانشستر يونايتد، أرسنال، توتنهام، ظلت الكرة الإيطالية والكرة الفرنسية تقاوم لتصل إلى نهائي عصبة الأبطال. فبعد الملحمة الكروية التي وقعت بين انتر ميلانو وبرشلونة، استطاعت الكرة الإيطالية إخراج الكرة الإسبانية. وبخصوص باريس سان جيرمان استطاع أن يخرج أرسنال. وما أدراك ما الأرسنال الذي أخرج بعبع أوروبا ريال مدريد. إنها المتعة، فريقين استطاع أن يخرج ويزيل فرق عريقة. أنصحكم بمشاهدة المقابلة يوم غد. الفرجة نهائي عصبة الأبطال مضمونة بين انتر ميلانو الإيطالي وباريس سان جيرمان الفرنسي. المغاربة كلهم اليوم سيساندون اللاعب المغربي أشرف حكيمي. وما أدراك ما أشرف حكيمي؟ نتمنى له الفوز باللقب عصبة الأبطال أوروبا مع باريس سان جيرمان المدعوم من أموال قطر. وما أدراك ما أموال قطر؟ بعد المعاناة الكثيرة وكل الأموال التي خسرت من أجل أن يعانق باريس سان جيرمان هذا اللقب الغالي، هل يحقق القطريين حلمهم الموعود بتتويج بعصبة الأبطال أوروبا، أم للإيطاليين الانتر ميلانو حدث آخر ومفاجأة من العيار الثقيل بإسقاط حلم القطريين من التتويج بعصبة الأبطال؟ إنهم الإيطاليين دائما في القمة ودائما ما يخلفون المفاجأة. أنصحكم بالفرجة والمتعة. من ستشجعون؟ أنا دائما في الحياد أشجع دائما أبناء الوطن، أشجع حكيمي. وما أدراك ما حكيمي؟ تحياتي لكم.